السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا أنا هنا في الدمام تقريبا بقالي 4 شهور. ناس متابعينا الأعزاء اللي هم إيه ما يعرفوش، تمام، وماشي في الشهر الخامس دلوقتي. طبعا أول ما جيت تقريبا نزلت طلع الصيدة وطلعتين، وبعد كده انقطعت لي يمكن يجي شهرين كده، لأن الجو كان دخل في برد وحاجات من ديت، وأنا أصلا طبيعتي يعني ما بتحملش ان انا اطلع اصيد في البرد، لان البرد بأثر عليا. تقريبا لو طلعت طلعه واحده بالليل هرجع عيان اقعد لي فيها اسبوع في البيت. فطبعا احنا جايين نشتغل ونسترزق ربنا، مش جايين نقعد بقى في البيت ونتابع الصيد ونعيا كل شويه والكلام من ده، تمام. فطبعا بدأ الجو يدفي. اتصل على ابو رحمه، يلا نبدأ ننزل تاني. قلنا يلا ننزل نتوكل على الله. بدأنا ننزل ايه، وصورنا لكم حلقه 2 3 تقريبا. في طبعا بعض متابعينا الكرام اللي موجودين هنا في الدمام، واللي اتكلموا معايا قالوا يا محمد احنا مبتدئين، يعني لسه من تحت الصفر، ومحتاجين نعرف يعني تجهيز الصناره كله يبقى ازاي، يعني اجهز صنارتي ازاي ان انا اطلع اصيد اقضي يوم السله بتاع. وبالله عليك يعني طريقه سهله ما تبقاش صعبه علينا، ان احنا ايه نتعلم الطريقه بسرعه وتبقى سهله علينا. طيب انا النهارده ان شاء الله باذن الله اجرب معاك او احاول معاكم يا جماعه اعمل لكم طريقه الايه الصيد اللي احنا بنصيد بيها بالطريقه الاولانيه، اللي هي طريقه ايه البلدي، الطريقه بتاعتنا. يعني معظم الناس اللي هنا ابو رحمه وفي ناس كتير شغالين بالطريقه البلدي اللي هي بتاعتنا، اللي هي الرصاصه ايه فوق والسنار تحت، وفي ناس بتشتغل الرصاصه تحت والسنار فوق. طيب نحاول نعرض الاثنين مع بعض النهارده، نعرض الاثنين ان شاء الله باذن الله مع بعضنا في الفيديو دوت، اللي ممكن يكون طويل شويه، بس ان شاء الله باذن الله يكون في كميه معلومات كبيره ان شاء الله. تمام يا رجاله؟ طيب يا محمد يا سيد، جهز لنا الاول السناره بالطريقه الرصاصه لتحت والايه والسنار لفوق. طيب نبدا كده بسم الله. معايا المكنه الاولانيه الاول، مقاسات العود بتاعي معايا عود اسد، عود صيني 4 متر 20 على مكنه تبن 4000. فتله الخيط اللي على الاساسي على المكنه فتله مقاس كريستال مقاس 40، تمام، من العده بتاعتي القديمه اللي كانت موجوده عندي في مصر، تمام. العود دوت تقريبا كنت جايبه من بدر ستار زمان، تقريبا عامل له كان مش عارف 170 180 160، كان تقريبا بالثمن دي. وكانت المكنه التبن دي كانت تقريبا عامله 270 280 300، كانت ما كانتش هتزيد عن كده. بس طبعا دلوقتي الاسعار يعني زي ما بيقولوا تعتبر راحت في داهيه، راحت في 60,000 داهيه كمان. ربنا رب هون علينا، هون على الصيادين، وهون على كل ربات البيوت وكل الناس الغلا اللي موجود. وربنا يا ربي يجعل القادم لينا ولكل الناس افضل. تمام يا جماعه؟ طبعا كده عرضت العده بتاعتي اهي. هشتغل طبعا، لو هشتغل المقاس الخيط رصاصه لتحت، طبعا احنا بنشتغل برصاصه تقيل شويه هنا علشان ايه الموج والكلام ده كلياته وتثبت معانا الطعم. لو هشتغل الاول بطريقه الخيط الرصاصه لتحت والخيط لفوق، يبقى الخيط الاساسي اهو، تمام، اول بدايته اهي، تمام، تقريبا كده على بعد متر اهو، متر كفايه، متر وربع، متر ونص، وابدا ايه اشتغل عليها. طبعا انا هنا في رمال اهو جاهز. وانا ان شاء الله باذن الله برضو هعرفكم الرمال في الايه في الطريقه الثانيه ان شاء الله. في الطريقه الثانيه هنعرفكم الرمال ان شاء الله. خلاص؟ طيب الرمال الاولاني يا محمد انت تعمله ازاي؟ الخيط اهوت، تمام يا جماعه، اهو بالظبط اهو نفس الطول دي كده بالظبط 20 سم اهو. خلاص؟ اهو يا جماعه، تمام، 20 سم اهو. اجي على الخيط الاساسي اهو من بدايه العود اهو، تمام يا جماعه، واخد الايه الخيط بتاعي بالسنار اتجاه السنار في اتجاه الايه العود اهو. خلاص؟ واجي من هنا كده على المسافه دي كده وابدا اربط. انا مش عايز الخيط يبقى طويل عشان ما يقعدش يتلعبك. رابطه خيطين مع بعضهم، هما الاثنين مع بعضهم، والتانيه اهي. خلاص؟ واشد على الايه الفتله بالمنظر ده. راح متعود يقعد يقطع بسنانه، لما اسنانه هتبوظ والله. هقطع بالمقص اهو على السنار الاولاني، السنارين هم مع بعض. طيب دول سنارين مع بعض يا محمد يا سيد،
ممكن اطلعهم لنا ازاي اوريهم لكم ان شاء الله في دول. خلاص. صنار مترمل على الخيط وصنار حر اهو. تمام. صنار مترمل على الخيط وصنار ايه حر اهو. خلاص. هيجي برضو على نفس الفتله اللي انا ربطت عليها الاولانيه، وابدا على بعد 30 سم وابدا اربط الايه الفتله الثانيه اهي. خلاص يا جماعه، الفتله الثانيه على بعد 20 30 سم اهيت، وابدا اربط ايه الخيط بتاعه رابطه في الثانيه. خلاص. واشد واخد الزياده ديت اطيرها بالمغزه كده. خلاص كده عاد الايه السنارين. على الاساس دي ممكن تعمل دورين، ممكن تعمل ثلاثه، ممكن تعمل اربعه. بصوا السناره اهو وسناره اهو. تمام. اخد الرصاصه بتاعتي في الاخر خالص اهيت، ادخل خيطي طلع من الناحيه الثانيه، ارجع تاني كأني بربط سناره للتشميط وراء ان ديت ما توصلش دي كده، تبقى بالطول دي كده اهي، وابدا ايه اعقد من هنا 5 6 عقدات 7 عقدات 8 عقدات، تبقى ايه قويه وجامده ان شاء الله. ايه ان شاء الله. خلاص يا جماعه. عادي الوش بتاعي بالمنظر الايه الجميل اهو. صنار اهوت، الصناره اهيت، صنار اتنين اهمت، والرصاصه دي لو اشتغل بالطريقه اللي هي الرصاصه لتحت والصناره ايه لفوق. طيب يا محمد يا سيد، لو هتشتغل بالطريقه البلدي بقى اللي هي الطريقه بتاعت مصر العاديه، انا هحاول المره دي ان شاء الله باذن الله يا جماعه. عايز اشتغل بصناره ايه برصاص خفيف شويه. ادي الرصاصه اهيت مقاس 30 والعود بتاعها اهوت، واربط على ايه الرصاصه على الايه على الخيط مباشره. ادخل رصاصتي ورصاصتي حره. تمام. وابدا اخد هنا ايه الخيه عقده في الثانيه بالمنظر ده كده. تمام. عقده في الثانيه. علبة المداور يا علبة المداور، واخد مدورها. طبعا انا معايا مداور يعني انواعها كتير. طبعا النوع ده قوي جدا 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 جدا. اخد الخيه بتاعتي اهيت ادخلها جوه المدورة زي كده، وارجع تاني فيها، وادي المدور بتاعي ايه ارتبط بالمنظر ده كده. يبقى الايه المدور والرصاصة والصنارة تلاتة اهو. المنظر اللي انتوا شايفين ده يا جماعة. خلاص. المدور بالخية، الرصاصة، الصنار بالمكنة، طريقة البلدي، طريقة الحداد. يا محمد يا سيد، عايزين نشوف طريقة الترميل اللي انت اتكلمت عليها تعملها للبلد ازاي. تمام يا جماعة. حاضر بإذن الله. هنربط ايه بصوا الوش اهو هو جاهز اهو، كنت اقدر اجهز على طول، بس احنا ايه هنرمل معاكم ونوريكم ايه واحدة واحدة ان شاء الله. فك السنار ده مقاس كام يا محمد؟ هو هنا بالسعودي مقاس 11. هنا الارقام مختلفه شويه. بصوا مقاس 11. تمام. طب لو في مصر يبقى هنقول سنار بكرش رقم 2 او رقم 3. تمام. فتله الخيط بتشتغل بقى كام يا محمد؟ بشتغل في فتله خيط مقاس 30 اهي. تمام يا جماعه. مقاس 30. اخد متر بالظبط، اقيسه كده
اهو متر خيط كفايه. ازود حته عشان الايه الربطات. اخد سناره اهوت، شايفين يا جماعه اهو، والف الخيط اهو واربط كده اهو اهو. طريقه الربطه بتاعتي اهي، واحده واحده اهي. شد، اظبط، اقرب، اقطع زيادتي. احنا كنا الاول كنا لما بنيجي نشتغل كنا بنركب السنار التاني هنا، ونسوي الاتنين مع بعضهم كده، وناخد الخيه كده ونطع. طيب الولد الفلبيني في الحلقه اللي فاتت وضحت لكم ان هو ولا معلم حقيقي، وكان بيشتغل بطريقه افضل منا. بيشتغل بفتله واحده، احنا كنا بنشتغل بمجوز، تمام؟ فبيجيب السنار نفس السنار ابو حلقه اهو، ويقوم مدخله في الخيط من ورا كده اهو، تمام؟ اصبح كده السنارين مع بعض في فتله واحده، وعملوا نفس الشغل اللي احنا كنا بنعمله بالفتلتين. ودي طريقه افضل، واخدين بالكم؟ وفوق كل ذي علم عليم. مهما كنت متعلم ومهما كنت محترف ومهما كنت عندك خبره، يجي اللي هو عنده خبره اكتر منك، ويجي اللي هو متعلم اكتر منك، ويجي اللي اذكى منك، ويجي اللي اشطر منك، ويجي اللي مرزق اكتر منك. تمام يا جماعه؟ فمش عيب ان الواحد يتعلم من اللي حواليه. لقيت واحد شغال بطريقه افضل من الطريقه بتاعتك، اركن الطريقه بتاعتك واشتغل بطريقته، لان هو طريقته افضل. فبالتالي عشان تستفيد اكتر، تمام؟ دخلنا السنارين مع بعض اهو، وارجع اقوم عامل الخيه الجميله بتاعتي اهي، تمام؟ لفه اتنين، الخيه بتاعتي ظبطت اهيت. اقرب واقطع الازاله بتاعتي، واخلص النقطه اهيت تاني، افتح النضر بتاعي اهو، وادخل الحلقه بالمنظر دوت وكده، واقف على طريقه التطعيم اللي ان شاء الله باذن الله لما ننزل على الميه ان شاء الله باذن الله بكره اوريها لكم ان شاء الله واذكركم بيها واوريها لكم في العملي. خلاص يا جماعه، كده جهزنا السناره. يا رب اكون قدرت اوصل ليكم معلومه كويسه. طيب بتطلعوا محمد رسائل السمك اللي بتصطادوه بتودوا فين؟ والله بناكله او بنهدي بيها حبايبنا او اصحابنا. في ناس بتبيع، في ناس بتاخد السمك وبتروح تبيعه في حلقه السمك، وفي ناس هنا بتبيع خلال الجروبات. في هنا جروبات لبيع السمك والكلام من دوت، بيخشوا خلال الجروبات يعرضوا السمك بتاعهم ويبيعوه. عليك يا محمد السيد لو صاد 50 كيلو حتى وهيجيبوا لي لا انا اوزعهم على حبايبي واصحابي ونعمل ناكل والكلام ده كلهاته، وبارك الله فيما رزق، ومحبه الناس لنا اكبر كده. استودعكم الله، اترككم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.